عن تجهيز العائلة الأولى، جزاكم الله خير. ملابس أي مدرسية الزم عيني، الزم هذا، هاي 3 4، هاي 5، وهاي القطعة السادسة. هلا بالسيد. بنطلوني لك. يلا هالبنطلون سيدنا، موفق ان شاء الله. تفضل سيدنا. هلا بالسيد. قل الفاتحة للسيد الشهيد وليدي.